حلقة جديدة من البيت الثالث. خلونا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا في هذه المرحلة تبين معالم البيت، التقسيمات الداخلية خصوصا. هذا بعد صف الطابوق اللي بينحط عليه الميدة. لكن إذا تذكرون كانت عندنا مشكلة في الرقاب انها تكسرت، فنبغى نشيك عليهم. انا جيت شيكت على واحدة المقاول نساها، فابغى اشيك على كلهم. انا حددتهم مثل ما وريتكم في فيديو سابق، كل الاماكن المتضررة حددتها، فالان اشيك عليهم كلهم، واللي ما انتبه لها المقاول ننبه عليه. طبعا دي غالبا او اغلب شيء تكون مسؤوليتك انت الشخصية. ليش؟ لأن المقاول مو بس أنت اللي عنده 200,000 واحد غيرك، ولا بيحفظ كل الأماكن الثانية. فمثلا عندنا هنا جدار، أشوف هنا آثار تليس، لكن بشيك عليه. بس خلوني أوريكم مثلا نموذج من الأشياء اللي أنا شفتها. هنا يمكن أكثر عمود تضرر أنا انتبهت له، كان الحفر واصل إلى هنا، يعني هذا الجزء الكبير من الحديد، والكانة هنا تحت الرمل، وهنا أيضا نفس الشيء. فجيت حفرت ونبهت المقاول عليه. الحين بشيك على البقية ونعطيكم التحديث. فهناك أيضا تم وضع الخشب لعمل الميدة. هنا صف الطابوق، تقسيمات داخلية للبيت. في نقطة أنا شفتها بالنسبة حق الميدة الداخلية، اللي هي الكرسي الميدة اللي احنا شفناه طابوق وزي ما تشوفونه الحين حاليا. أنا بحثت في الإنترنت، لكن للأسف بعد ما سويت الطابوق اكتشفت أن الأفضل أنه يكون صبة خرسان، اللي هي يسمونها صبة نظافة. راح أحط لكم في الرابط تحت شرح تفصيلي كيف تسوي صبة النظافة من البداية إلى النهاية حق الميدة الداخلية. فشوفوا الفيديو بعد ما تخلصون من هذا الفيديو. طبعا أنا قلت لكم بقول لكم ليش هذه الشدات، لأن هناك تم دفن بالرمل، هنا ما قدروا يدفنون في هذه الجهة. فهذه الشدات عشان بس تحمي جدران الخزان انها تطيح. ان شاء الله راح يقوونها بانهم يحطون في هذه الثقوب خرسانة فتصير قوية، وبعدها يقدرون يشيلون الشدات هذه مع الأخشاب، ويبدأ في التلييس والحديد حق الخزان. طيب خلنا نعطيكم عن مجريات الأشياء الأعمال اللي صارت إلى الآن. طبعا زي ما تشوفون تم الانتهاء من تخشيب لحق ميدة الداخلية. لسه الحديد ما بعد ينتهي. في هناك جالسين يشتغلون في الحديد، أو خلصوا بعض الكانات الحديد اللي يربطون فيها هذا الحديد. طبعا احتاجنا نجيب طنين أبو 14 وطن أبو 12 من الحديد عشان الخزان والميدة الداخلية. هذه أمس ما كانت مشقوقة، واليوم ما في عمال، يعني مو بس فقط شالوا الخشبة اللي فوقها، أيضا شقوها وشالوا جزء منها. ما شاء الله. هذا مشكلة انك تبني وفي الشارع وما عندك مستودع وما عندك كذا. خلوني اكمل لكم المهم. يلا نسوي. طبعا هنا بعد الدفان انترس هذا الحديد رمل، لو تشوفون في هذه الجهة. انا جيت امس وصبيت الماء عشان ان الحديد مع الرمل يبدأ يتاكل حديد. نظفت كل أعمدة السور من الرمل باستخدام الماء. إجراء ما حد يسويه هنا في الحسا. إذا تذكرون إني قلت لكم إن إحنا صفينا الطابوق حق ميدة السور، إنهم ما حد يسوي هنا عزل الطابوق. أنا فكرتي إن أبغى أعزل طابوق اللي هو شرح حق الماي
عن ميدة السور الداخلية. طبعا لسه الحديد ما بعد يسوونه او الحدادة ما بعد يسوونها، لكن انتهت النجارة للميدة الداخلية حق كامل البيت ما عدا الجزء هذا. الان بعد ما نشوف الاثار الحديد اللي متكسر وان احنا طلعناه، راح اقول لكم ليش ذي الجهة ما بعد ينتهي من نجارتها، والتأخير طبعا مني. اذا تذكرون هنا كانت الرقاب، واحدة من الرقاب متكسرة، جهزوا لها ان يحلون مشكلتها ويصبونها مع الخرسانة الميد الداخلية. لو تلاحظون هنا في هنا في خشب وهنا في خشب، وهذه ذي الخرسانة الرقاب اللي متكسرة. خلوني اوريكم من هذه الجهة. شوف هذه ذي الخشب امتداد من هذا الخشب عشان انه يتسكر. طبعا بيصير هنا في خشب ايضا، بس هذه الجهة لسه ما خلصنا منها او لسه ما صار لها النجارة، لان ما بعد احدد هل اسوي الدرج شبه حلزوني او اسوي له مربع عادي. راح اقول لكم شنو المساوئ حق هذا والمساوئ حق ذاك، لكن مجريات العمل جالسة تصير نوعا ما ببطء. تم العزل كامل الميدة الداخلية بالبوتومين او تحت الميدة الداخلية بالبوتومين، وراح يبدؤون ان شاء الله بالحدادة في القريب العاجل. هو المفروض ان اليوم يجون عشان يكملون الاعمال، لكن انا مستغرب ليش الى الان ما جاوا. لكن هنا تبينت معالم البيت بشكل تقريبا كامل للدور الارضي، والامور جالسة تتطور. هذا طبعا الدرج الحلزوني، مشكلة انه مكلف في التنفيذ ومتعب في الصعود، لكنه من حسنات انها جميل، اجمل من الدرج العادي. وفي هذه الجهة ما عندنا فيها مشكلة، يعني جاي لفة كذا وعندنا مساحة كبيرة وغير ضايعة في هذه الجهة. الاقتراح الثاني اللي هذا احنا محتارين فيه، الدرج هذا يكون مربع مريح وفي استراحة هنا، لكن عيبه في هذه الجهة انه مكان ضيق. هنا مكان جدا مو جدا ضيق، يعني 1.16 متر. نقدر نحط هنا ايضا الطابوق 10 سنتي فتصير 1.26 متر، لكن شكله هنا على الخارطة مشوه، ما ادري على الحقيقة يصير اوكي. لكن هنا الصعود مريح لان عندنا هنا استراحة وهنا استراحة ثانية، وايضا غير مكلف في التنفيذ مقارنة مع الحلزوني. فهذه الحيرة اللي مخلياتنا لسه ما بعد ننتهي من تخشيب الجهة هذيك الوحيدة اللي فيها طابوق ولسه ما تخشبت. ان شاء الله نخلص امورها اليوم ونقرر اي اتجاه احنا رايحين له. الى هنا تنتهي هذه الحلقة، نشوفكم على خير وفي امان الله.